السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بيان، ان شاء الله يكون كامل المرات اللي راكم طالعه وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. وليت اليوم معكم فيديو جديده. كما راكم تشوفوا سيت نبدل المقدمه تاع دائما في الدار، دائما في نفس البلاصه. اليوم غادي نبداو ان شاء الله من برا. راني في اللوطو، نط صباح، راهي 10:20، عندي رونديفو 10h30 شي الدونتيست. وحطيت ولادي مع نونو في البارك اكوتي دو شي موا. جو سي با علاش هذا لو سوبور راهي بوجي كيما هكا، اون بليس شريته جديد، فرانشمون جو سي با. المهم قلت لكم نط صباح، نط بكري، تقهوينا، لعبوا، خليت صغاري يلعبوا، انا وجدت الفطور، درت العدس ايا. وكم عارفين حاجه فاسيل وبنينه وما تشدش اليد، اون بليس دو سا غيش، زعما هادي غيش، زعما غير تفها من عندي. المهم درت العدس، خليت الصغار يلعبوا شويه، فوت فيت فيها هكا للدار، جي رونجي ان تي بو، جي ايغي الدار، ومن بعد رحت وجدت الصغار، لبست لهم دي توني هكا تاع بارك، ماشي حاجه تلتم ايا. ورحت انا وجدت راسي كيما راكم تشوفوا ما رانيش مكوافيه شعري. البارح دوجت وجوست درت زيف كيما نقولوا حنا بوانت، المغاربه يقولوا زيف سي جو مي ترومب با. درت اون بوانت ورقدت بيه صباح صباح كيما هكا كيما راكم تشوفوا. جي جوست درت هكا كو شوفال سي ريتوي ديجا من شعري، راه مدرج، خصني ندير لا كيراتين ان شاء الله بروشينمون. هاد الايامات غادي نديرها. هذا مكان لا بروميير سيمين تاع سبتمبر كي يدخلوا الصغار، نختار نهار قبل ما ندخل انا ونديرها افون لو 11 باسكو انا جو ريبرون لو 11. المهم اي دروك راني عند دونتيست، غادي نبلاسي دو كورون. المهم ماشي اليوم، غادي نبدا بوحده ومن بعد نزيد وحده. اون توكا غادي نوريكم كاع اش غادي ندير في سنيه، باسكو جو كونت فيغ لي غوتيير باش ناليني الوغ زينات. كيما راكم تشوفوا راني في لاصال لاطونت، راني نقرا تورتي كيما نقولوا حنا. المهم دخلت وحده دروك وجو كخوا انا من وراها باسكو يا بيرسون جو سوي توت سول. زينات كيما راكم تشوفوا فطرنا، درت لا فيسيل باسكو رميت الماعين تاع القهوه تاع الصباح والماعين تاع الفطور درتهم في لا فيسيل دروك. ولادي حطيتهم يرقدوا، فطرتهم داك العدس جاب بنين، وبنتي ستها في النيطه من والله لا يشوفكم، صفتها مسخه مسكينه معمره كاع الرمله الماء. المهم دخلتهم من عند الباب ديريكتومون للسال دو بان، دوجت لهم في زوج، دوجت حتى انا درت ان غون فيت في، ومن بعد عاد فطرنا وحكوا سنانهم، حطيتهم يرقدوا. ودروك لحقني ان كولي قلت نحلها معاكم، مازال ما حليتهاش كيما راكم تشوفوا، مازال ما حليتهاش. فوالا غادي نحلها معاكم، غادي نشوفوا الشيفي مرحبا. والله غادي نحل ريش هذا كومين فراجو، سي امبوسيبل. شوفوا راه يبان لكم سي تري ايريزي. دوكو جو مسوي دي كيما راه هكاك جديد، غادي نبلعو وغادي نردو في لابواط وغادي نزيد نفتح المعسل باسكو راهي تبريباري توجد في الصالون تاعها، اوفري ان صالون اون انستيتو دو بوتي سور اورون. غادي نزيد نفتح لها جاتها عروسه ولا بلوس عندها دي برودوي تاعها بيان سور هي. المهم انا قلت هي تيوتيليزي بالك بلوس كو موا باسكو انا ما غاديش نيوتيليزي، سي تري ايريزي. تانيك ديت بروم تاع فيكتوريا سيكريت، هذا اومبر رومانس. انا لومبر نموت، تو سكي اومبر موسك عود جيم بيان. attendez je vais vous dire ça. ça sent hyper bon. تاع هاد الحال بعدا ما تاع برد ما تاع سخانه، ça sent hyper bon. هذا هو اومبر رومانس فيكتوريا سيكريت هذا. non mais en tout cas ça sent hyper bon. انا هادو جينيرالمون نديرهم بور مي شوفو، ندير منها بارفان وندير هذا لشعري، سي ليجي. المهم ديت شوارزكوف، ديت هذا بيولوجي، سي ان سيروم، ان بي سيروم ريباراسيون بور شوفو ابيمي افوار. انا راني شريت واحد، غادي نكمل اللي راح عندي ومن بعد عاد نحل هذا، ما غاديش نيوتيليزيه باسكو وليت نحل كاع لي برودوي ومن بعد ما نعرفش وين اللي خرج عليا ومن اللي ما خرجش عليا. يفو با ميلونجي، ما غاديش كاع نزيد نخلط سوا في الوجه سوا في الشعر. غادي كي نيوتيليزي برودوي نيوتيليزي غير هو، وكيما هكا نعرف الا كان خرج عليا ولا كان خرج لي على شعري. جي بري ان غلوس مات اي جي بري 3 كريون ا ليفر. انا جينيرالمون ما نديرش لي غلوس، ما نديرش لي روج ا ليفر، جينيرالمون ندير لي كريون ا ليفر. جو سوي تري تري فان لي كريون ا ليفر. بصح هذا بانت لي لا كولور تاعها كيما راكم تشوفوا شابه، قلت علاش لا بور تو لي جور.
اون بليس سي مات. راني نجربه معاكم. مي دروك حليته وشفت انغريد تفكرت باللي الغيسيل تاع الخطره اللي فاتت هاد لا مارك اللي شريتها كومونديتها على بوتي بريفي كومونديتها عليهم الخطره اللي فاتت. هذاك اللي نقصته كان كاتاستروف تاع هاد لا مارك انغريد. راني هضرت لكم عليه في فيديو اللي فاتت اللي ماكيت فيه. دوكا لا كولور الي تري بيل، مش عارفه اللي تبان لكم بيان شابه لا كولور. المهم افوار من بعد الا كان يشد ولا لا. غادي نسيي نكتب لكم لي بري تاع شاك ارتيكل باسكو هنايا جي سي دو تروفي لي بري بصح ما دايرينش، دايرين غير شدايه بصح ما دايرينش لي بري. غادي نكتب لكم لي بري تاع شاك ارتيكل شحال خلصتو باسكو شريتهم توجور بوتي بريفي يديروا دي زارتيكل زعما سولدي زعما لي بون بلون. وديت 3 تاع لي كريون ا ليفر. بون ديت هذا انغريد توجور زوج انغريد نو واحد انغريد هاد لا كولور. شابه لا كولور، شوف شابه لا كولور كم تشوفوا شابه غرونه سي اون تري بيل كولور. وديت الزاوج هذا غريجي جو سي با سي سا سو برونونس كوم سا مي ان توكا هذا هو. هذا لا كولور جينيرالمون هذه هي لا كولور تاع شواربي زعما دو ناتور. هذا نديره من بانش كاع بلي نديره روجالي جايين شويه مزيتين باسكو انا ما نبغيهمش كيكونوا مزيتين بصح لا كولور الي تري بيل تري جولي لا كولور. الثالث وراه الثلاثه ها وين الثالث لوريال انفايبل ليب لاينر. لا كولور شابه ثاني تبان وما نعرفت افوار. سي اون تري بيل كولور تانيك. شوفوا روج بريك تاع لوتون. هادي وهادي في ثلاثه دي كولور دوتون. هادي شويه تاع ربيع تاع صيف بصح هادو ثلاثه تاع اوتون. ان توكا تري كونطونت دو مي كريون ا ليفر. هادو هما صراحه اللي شريتهم تاعي هادو هما صراحه اللي شريتهم. فوالا انا جو رونجي سا وغادي نقول باش نديرو واحد لا ريسيت فيها لحظه ان شاء الله. قعدوا عندكم فين تمشيو قعدوا هنا. الوغ لي في جيت لكم بواحد لا ريسيت اللي نديرها انا سوفون تاع دي بتي بان كومبلي بور بتي داج. ندير دي بتي بان كومبلي كيما هكا لا طاي نطيبهم. تقدروا طيبوهم في الطاجين، تقدروا طيبوهم في الفور كيما تبغوا، ومن بعد كي يبردوا نقسمهم اون دو ونديرهم دون ان ساك سبيسيالمون بور كونجيلاتور. و تو لي جور نديجيفري وحده ولا زوج سا ديبون. نديرها في الكريبان وتقدروا ديروا فيها باغ اكزومبل جوست دو بور دو كونفيتور، ولا تقدروا ديروا فيها باتا تارتيني، تقدروا ديروا فيها باغ اكزومبل غواكامول اي سومون، تقدروا ديروا فيها جوست افوكا هكا مقطعه avec un peu de sel un peu de poivre et œuf poché. مهم يجي بنينه بزاف. تقدروا ديروها سالي كيما تقدروا ديروها سكري، تقدروا تاكلوها سالي كيما تقدروا تاكلوها سكري. و للناس سورتو اللي باغيين يديروا ريجيم ولا الناس اللي تاكل ايكيليبري. فوالا المهم غادي نسحقوا نفوتوا ديريكتومون لي زانغريديون. غادي نسحقوا ان ساشي دو لوفور بولونجير. الا ما عندكمش هذه تقدروا ديروا اون كويير كافي تاع لوفور بولونجير 8 غرام ا بوبري كيما راكم تشوفوا هنا. غادي نسحق اون كويير سوب دو سكر. غادي نسحق 50 غرام دو بور رامولي. انا هنا دوبته شويه في الميكرووند، نتوما سي با لا بين خلوه غير يقعد يولي رامولي. غادي نسحقوا ا بوبري 200 مليلتر دو تياد، سورتو يكون تياد يكون دافي. غادي نسحقوا 75 دو لي تياد تانيك دافي. وغادي نسحقوا حبه بيض 9 وغادي نسحقوا دو سال و ان ميلونج دو غران. حناش انا غادي ندير دو ما با غادي ندير مغرف صغيره تاع قهوه، اون كويير كافي دو غران دو شيا، اون كويير كافي من هذا الميلونج. هذا شوالا هذا جلجلان نورمال وجلجلان كحل. جلجلان هذا الكحل يوتيليزوه بزاف في لا كوزين ازياتيك. وغادي ندير اون كويير تانيك تاع اون كويير كافي تانيك تاع زريعه الكتان. فوالا ما غاديش نكثر بزاف باش ياكلوا معايا لي زونفون. غادي نفوتوا ديريكتومون لطريقه التحضير. غادي ندير هنا الخماره تاعي. غادي ندير معاها السكر، غادي ندير معاها الحليب كما قلت لكم يكون دافي. الا عندكم روبو تقدروا تيوتيليزو الروبو، انا ما عنديش روبو. ديروا الماء. غادي ندير حبه البيض. سورتو الملح ما نديروهش دروك، توجور الملح والخماره ما نديروهمش في رحبه. كي نديروا الملح ما نديروش الخماره تو سويت. غادي نحكم ان فوي
وغادي نبدا ميلونجي بصح حتى تحلي يتحلوا لي هذيك الخماره في هذا الميلونج. هذيك الخماره بيان في هذاك الميلونج تاعنا. زدت هذوك لي غرام اللي ندير لكم، درتها ميلونج ما بغيتش نكثر باش ياكلوا معايا لي زونفون باسكو دي فوا كيلقوا بزاف هذوك لي غرام ما يبغوش ياكلوا. نسيت باش نقول لكم لا فارين غادي نوتيليزو ابوبري 500 غرام، هي نص كيلو. كيما قلت لكم غادي نوتيليزي هاد لا مارك. واش غادي ندير باش ما نبقاش نوزن كاع؟ جبت الميزان هنا حدايا وغادي نبقى ندير ونوزن حتى تولي 500 غرام في هاد لا بواط. نعرف بلي سي بون درت 500 غرام ابخي على حسب لا تيكستور. الا كان شفتو بلي نشفت شويه قبل ما تحكوا 500 غرام سي با غراف، درتو 480 ولا سي با غراف. المهم جو تروف كو سي فاشمون براتيك. افون ما كانوش يديروهم متلاصقين، سا سي نوفو ولا يخلوها متلاصقه سي ميو مو جو تروف ابخي. غادي كي نزيد الفارينه هكا شويه، غادي نزيد معاها الملح. غادي نزيد ابوبري قولوا allez on dit 10 grammes à peu près, 10 grammes de sel هكا à peu près 10 grammes de sel. Je vais mélanger avec la farine باش ما يخسرليش دايره 430. مانيش عارفه لا غادي نزيد ولا لا. سما نتوما ديروا دو كوتي 500 غرام مي ماشي اوبليجي تزيدوها كاع. شوفوا نتوما والعجينه تاعكم. انا بالنسبه لي ما غاديش نزيد. utiliser غير 450 تاع فارين كومبليت هذه سكيفي. سا ديبون لا فارين تشرب لا ما تشربش سا ديبون. جو لي ترافاي ان بو كيما راكم تشوفوا. ودروك غادي نزيد هذاك الدهان تاعي وغادي نزيد نخدمها. غادي نزيد كاع الدهان اللي عندي وغادي نخدمها.
في بعد ما دلكتها بيان كما راكم تشوفوا تجي طريه مع هذاك الدهان، تجي طريه. بغيت نقول لكم حاجه، اون بيتيت اسيس تاع جداتي الله يخليها لي ويطول في عمرها. كي تبغوا تعجنوا والقطعه تبقى تروح وتجي، ديروها ان طورشون كيما هكا من تحت بوغ لا فيكسي. كيما قلت لكم خدموها، ومن موراها غادي نديرو كيما هكا اون لا فورمي اون بول، ونجو نحكمو ان بول نديرو فيه شويه تاع فرينه ولا شويه تاع دهان كيما تبغوا. انا درت شويه تاع فارين كومبليت وغادي ندير هذاك العجين تاعي ونغطيها ونخليها ترتاح مينيموم 45 مينوت، ونعاود نولي معكم باش نشوفوا لا سيت. الوغ العجينه تاعي راهي خمرت راهي دوبلت. غادي ندير هذاك لو فيلم بلاستيك اللي درتو، شفتو توتالور ما كانش تلصق في اليد بصح من بعد ولات شويه تتلصق في اليد، معليش سا غراف، تجي خفيفه تجي شابه سميه. فوالا غادي نديكازيها نزيد نخدمها شويه، ومن بعد غادي نقرصهم بالفينو بالسميد الرقيق كاع هذا غادي نقرصها به. نتوما تقدروا باسكو انني باغيه كيما قلت لكم نديرها سورتو بور بتي داج. نتوما تقدروا ديروا شويه بيض من الفوق، ديروا دي غران، ولا تقدروا ديروا غير فلوكون دافوان، ديروا لها شويه ما وديروا شويه فلوكون دافوان طيبوها. الا بغيتو ديروها دي زومبورغر باسكو تجي ثاني دي زومبورغر، انا غادي نديرها بالفينو باسكو غادي نديرها كيما قلت لكم في الكريبان، وغادي نخدم سي سورتو بور بتي داج. فوالا بالريحه. شنو نقول لكم يا سلام، ما شهيتكمش تكونوا معايا تاكلوا معايا. بغيت نقول لكم شوفوا كي تشوفوا كيما هكا يبان لكم ماشي طايب غايه، مي غادي نوري لكم غير هاد الحبه اللي نفضتها بيان من السميد باش نوري لكم بلي راه طايب ومحمر. مي سي جوست كو انا ما نحمرهاش بزاف كيما قلت لكم، غادي نقسمها ومن بعد نديرها في الكريبان باش يزيد يتحمص بيان. دوكو ما نطيبهاش ما نحمرهاش بزاف، مي راه طايب بيان. لا بروف كي تهبطيه يعاود يطلع سكيفي راه طالع طايب بيان. فوالا يجي بزاف هشيش. غادي نقسم لكم حبه باش نوري لكم. شوفوا يجي بزاف هشيش. شوفوا لي هذا الحال، هذا النوع هذا الحال مع هذاك اللونتي والخبز. اش نقول لكم المشتا il fait pas froid du tout, mais c'est juste qu'il pleut. Voilà. الوغ لي في كيما راكم تشوفوا من بعد ما برد الخبز تاعي تماما قسمتها كل حبه قسمتها اون دو. غادي نوري لكم كل حبه قسمتها اون دو كيما هكا كيما قلت لكم. وكيما قلت لكم تقدروا ديروا فيهم دي بتي، تقدروا ديروهم دي ميني ساندويتش بور لي زونفون باغ اكزومبل لانش بوكس باغ اكزومبل الدخله وقرايه دروك جايه. تقدروا كيما انا ندير، انا جوست نديرهم في الكريبان وندير فيهم شويه دهن شويه عسل حر وبيان كونفيتور للصغار باتا تارتيني. تقدروا ديروا بتي داج سالي باغ اكزومبل كيما قلت لكم قبيله. ان توكا
تقدروا تاكلوه غير هكاك بلا ما تقسموه، تاكلوه غير هكاك مع خبز اون توكا مع مع الفطور. اون توكا يجي بزاف بنين، ان شاء الله يا ربي جربوه. وإلا جربتوه ما تنساوش تطاقيوني وتقولوا لي كيفاش خرج لكم. غادي نوريكم اون بيتيت استيوس انايا اش ندير. نحكم اون باي ندخلها نبلع الزيت و جاسبير فوالا، وهكا نديرها في الكونجيلاتور. اون بيتيت استيوس. والعدس اللي بقى لي راني درته هنا في اون بات هكا، وغادي ندخله في فريغو وفوالا. راني غسلت الماعن كيما راكم تشوفوا لي بلا تاع بونجور. جيت نوريكم جوست كيفاش ديروا هذوك لي بيتي بان اللي وجدناهم البارح. باغ اكزومبل هنا درتهم في الكريطان ودرت عليهم ان بو دو بور دي كاكاوات ودي بانان. نوريهم لكم كيفاش يجوا محمرين بيان. وجيت قهوتي. سينون تقدروا ديروا جوست دو كونفي دو بور اي دو ميل باغ اكزومبل. المهم كيما تبغوا نتوما فوالا.